تشبيعوا ولا حد الشيء باش نصفيو، وتو نشوفوهم العباد هذوما وتو نكشفوهم، ها واللي عنده شكون يتكلم بروحه ويقول اللي هو انت تو ولا نقابي، تو يحب يعرف شنو هي مطالب القطاع. قبل كي الفيران متخبيين، جماعة التجمع اكثر من ذلك يبثوا في السموم نتاعهم. ما تضربوش، ما تعملوش. الاعلام ناقص يا سيدي، الاعلام ناقص. واضح، التجمعين ما يساعدوناش. احنا اتحاد دار احرار، دار نظاف، ناس من الاجر والعداء. تو نمشي الاتحاد اللي باش نكشفوه، باش نحاسبوه، راهو نبلغوا الناس الكل، كل من، ايوه. توا ولا بيحكيوا. علاش في الرئيس؟ لا، مش وهذا هم الناس اللي يضربوا، وهذا اللي توا ولا رجال، توا تفكروا اليوم رجال. اللي يحب يروح وراجل يحبوه حر، يحبوه ضد 24. انا حضرت شمس في سنتين. المندوبيه ما بعتوهاش انت ولا المندوبيه؟ نهار حد فما اجتماع اخباري هوني في الاتحاد، وتوجيكم بلاش صح من اخر كاتب الحجام. انا مندوبيه، ما تعرفوش معناتها نقابه، ما تعرفوش عمل نقابه يا ودي راه مش دخل. اجتماع اخباري. لا حد شيء ناقص. يعطيك الصحة. علاش ما نبدو؟ علاش كنا نحبها خامسة؟ ما كانتش خامسة، حتى اللي كان خامس كان مطالب عليه. لا لا لا. ورقة نتاع التجمع كما كان التجمع. لا لا لا. يسيب عليك قاصك ورقة يلو عليك. لا لا لا، فماش ولا الحكاية. لا لا، ما تقوليش قاصلك ورقة خاطر ما تعرفنيش. حتى انا ما تعرفنيش. يا انا ما تحكيش على نعرفوك. حتى الخدمة تاعك وما جيناش. طلبناك بالتليفون، تليفونك مسكر. تو كل جانا كده تليفون الخدمه. هذا قال صافي التليفون قال يتسكر. يا عباد، شكون يعرف عندي portable؟ لا لا، تليفون. ما انا مش جاك النومرو، مش جاك النومرو. تليفون خدمة. سكر، قلت تليفون الخدمة. سكر fixe، سكر تليفون الخدمة. ال fixe، سكر. تليفون الخدمة. سكر.